لا بدر عقيد وسام، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة بكير. والله كنت بدي اشوفك بس كتير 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 كنت مشغول. ليقوم ما بدك تشوفني؟ لا بدي اشوفك. ليش لحتى ما بدي اشوفك؟ شو عامل حتى ما بدي اشوفك؟ بدي اشوفك. انت ما عاد تشبع مشاكل انت ومرتك بالحارة؟ ليش شو عملت؟ ما عملت شي، ما عملت شي. لا والله ما عملت شي. هلا كل اللي عملته ما عملت شي؟ لك انا كم مرة بدي صالحك انت وابو عصام، واللي رجعت عملت لي مشكلة بالحارة. حاضر عقيد، خلص ما عاد عيدها، خلص امرك ما عاد عيدها. خليك ماشي ورا مرتك لنشوف شو اخرتها، لانه انت اللي حريمة وهي الرجال. حاضر عقيد، فورا كذا. يلا درمل من هون.